السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير على خير ان شاء الله، دائما تكونوا بخير وعلى خير، ويدخل عليكم ان شاء الله سيد الميلود بالصحه والسلامه وطول العمر بيكم بالعائلات كاملين داخل المغرب وخارج المغرب. ان شاء الله كل شيء تكونوا كل عام تكونوا بخير وعلى خير. اليوم الحباب ديالي جبت لكم واحد المكونات ديال البرد، ديال هاد الخريف، ديال الرواح اللي كيجي دابا كيتبدل الجو، الناس كتمرض بالرواحه بناتي، والاكثريه الصغار كتجيهم ديك الكحه، كيبقى الصدر ديالهم كيزنزن، كيبقى مساكن غير كيكحوا. ايوا بناتي جبت لكم واحد المكونات ان شاء الله اللي غادي تشوفي فيه، غادي ديروهم وغادي تفيدكم الكبير والصغير باذن الله. وغادي نقول لكم كيفاش غادي نديروا ان شاء الله هاد المكونات، وغادي نبداو بسم الله وتوكلنا على الله. ها هو بناتي، ها هو الكرموس، الشريحه ها هي الكرموس باش تشوفوه. ها هي بناتي الكرموس. راه عندي حباباتي، عندي شويه تليفون عيان تصور شويه مضببه الحباب، يا قبلوا على مهمتكم وصافي. هادشي اللي كاين. ها هو التمر، ها هي الثومه الحباب ديالي، ها هي الثوم باش نبينها لكم. ها هو الجنجلان، ها هي الزيت البلديه. دابا بناتي الحباب، هادوك الوليدات اللي كيمرضوا لكم وكتمشيو تشريو السيروم من الفرماسيان، ديروا هاد الشيء هذا. فاش سمعت شتي ولدك كيكح، عطيه معلقه تاع الزيت البلديه، وان شاء الله صحيه وتكون عنده صحه جيده باذن الله. ديك السريات البنات راه ما كيديروا حتى شي حاجه، وكيبقاو الدراري مساكن غير كيكحوا حتى كيتفرنهم الصدر. ومن غير كاع هاد الكحه وهاد الشيء كتكون عندهم صحه جيده، الصدر ديالهم كيبرى بهاد الكرموسه بناتي. راه الجهد اللي فيها هو اللي في الثومه، الفيتامينات اللي فيها هما اللي في الثومه. وديريهم احباباتي الكبير والصغير. وهذاك الصباح اللي كينوض ولدك الحبيبه ديالي وتشري له كاطويه، هذاك الكاطو ديك ميرندينا داكشي، راه داكشي احباباتي راه ماشي صحي، ماشي صحي للدراري. خطره ماشي مشكله، ماشي كل يوم. رفدي غير كرموسه بنتي في وسط هاد الزيت وعطيها لولدك، ولا عطيها لبنتك ياكلها في الصباح، غادي تقوتو وتعطيه واحد الصحه جيده، وغادي يمشي منه البرد ويمشي منه داك فقر، حتى فقر الدم ما كيبقاش باذن الله، لان هادشي كلشي مزيان. والثومه بناتي راه لانتيبيوتيك، راه عندك الحبيبه فرماسيان في الدار الا درتي هادي فوق ما مرضوا وليداتك الصغار، عطيهم ديك المعلقه تاع الزيت. مرض راجلك عطيه معلقه تاع الزرفل الكبيره وينعس، يعطيه واحد الكرموسه في الصباح ياكلها راجلك ولا ولدك ولا بنتك ولا نتيا بنفسك. وحيدوا عليكم بناتي دوك الحلاوي وداكشي الدراري الصغار، هذاك بناتي راه ماشي صحي، هي المرض في المرض. وشحال من كاطو كيكون فايتو الوقت وما كنشوفوش الانسان وكيعطيه لدوك الوليدات. دابا بنتي جبت لكم واحد المكونات اللي ينفعوكم وينفعوا وليداتكم ان شاء الله في هذا الوقت هذا، وقت الخريف، وقت الكحه، وقت البرد، وقت الدراري اللي كيمساكن في الساعه كيمرضوا. وان شاء الله كل شيء يكون بالشفاء العاجل باذن الله. وغادي ديروها وغادي تجربوها حباباتي وغتردوا انا من زهره كي دايرين وليداتكم، كي غادي يوليو وليداتكم غادي يوليو بصحه جيده باذن الله، وحتى الدم يطلع لهم على وجههم، ما يبقاش ديك الزروقه فيهم نتاع البرد، وما يبقاش حاشاكم داك النيف، داك الوسخ اللي كيهود منه ما كيبقاش، كينشف بقدره الله، كينشف بهذا الشيء وبهذا الانتيبيوتيك هذا. الثومه هي الانتيبيوتيك. حبيبه ديالي في البصير عندك في الدار وقابلي وليداتك وتشوفي وليداتك كي غادي يكونوا، وحتى راجلك حتى نتيا، كاين الكبير كاين الصغير، دير هذا الشيء هذا وتشوفوا حباباتي هذيك الكحه وداك البرد وداك الشيء ما كيبقاش بجهد الله، لان هذا الشيء كلشي صحي، ماشي ما فيه لا حتى شي حاجه ما فيه، ماشي هي هذه كلشي طبيعي وكلشي صحي وكلشي نتاع بلادنا. دابا غادي نبداو غادي نتوكلوا على الله ان شاء الله. ها هي حباباتي غادي تجيبوا واحد القرعه، ها هي غادي ديروا فيها كاع هذا الكرموس، غادي تجيبوا الكرموس تشريوه، ها هو الكرموس غادي تشريوه، غادي تجيبوه للدار كبوا عليه نجيبوا شي كتانه ومسحوه، كيكون فيه ديك الفرينه، كيكون ديك الطحين، بغيتي تكبوا عليه الماء طايب كبوا عليه الماء طايب
ومن بعد مسحوه وديروها حباباتي في القرعه. ها هو مغسول وممسوح ونصاوب ونقي وكلشي. ها هو بناتي غنديروه في وسط هاد القرعه تاع الزاج، قرعه زجاجيه. ها هو حباباتي، ها هي نتوما ديروا قرعه كبيره وديروا كميه كبيره باش تقدكم ليكم ولوليداتكم. وهذه هي الفرماسيان عندكم في الدار حباباتي. ها هي بناتي غادي تجيبوا هاد الثومه الحباب. ها هي الثومه، ها هي الثومه بناتي راه كداوي كل مرض وكتحيد كاع الميكروبات اللي كيكونوا في الجسم. كلشي كيكون بخير وعلى خير، لا الوليدات لا الكبار لا الصغار. الوليدات عطيهم غير معلقه تاع الزيت في الجو مكحه، شوفي الصباح واش غادي تصبح فيه، وغادي تجربوا وتشوفوا باذن الله. ها نتوما بناتي غنديروا الثومه فوق. ها هي القريحه نديروا فيها الثوم. ها نتوما الحباب ندير كلشي قدامكم باش الا بغيتوه تستعملوه لوليداتكم ديروه في الدار ان شاء الله واستعملوه لوليداتكم ويكونوا بصحه جيده. هذا بناتي الجنجلان، هذا الجنجلان فيه الزيت، فيه ديك الزيوت ديالو نافعه للجسم، نافعه للكبار والصغار، كتعطيهم واحد القوه، كتعطيهم واحد الجهد، كتعالج داك الفيتامين دي اللي كيكون ناقص للكبير والصغير. غادي ديروا منها واحد الحبيبات بناتي انا غادي نرفد غير بيدي. مامتكم راه دائما كتعرفوا. هو حباب ديروا شويه، ديروا حتى نتوما معلقه كبيره عمروها وديروها في القرعه. الا كانت الكميه كبيره غديروا 2 معالق. ها هي البنات يعني وريتكم كيفاش. دابا حباباتي بقات لنا غير الزيت البلديه. ها هي الزيت البلديه، الزيت الحراي. ها هي الحباب هاكي كبير انتي. ها هي الحباب يا انتي. ها صافي غطي كاع دوك المكونات غطيهم. ها نتوما الحباب هاني درت لها الزيت. ها هي هاني عمرناها بالزيت. دابا الحبيبات ديالي غادي تجيبوا المغلقه ديالها وغادي تسدوها وغلقوها مزيان وحطوها في واحد البليصه وخليوها يا الحباب واحد المده، مده 20 يوم، مده 15 يوم، 20 يوم اكثر ماشي مشكل. شي فشي. ها هي المغلقه، هاد المغلقه تكون محكومه عليها باش ما يدخل لها لا برد لا والو. وغديروها في واحد البليصه ومن بعد بناتي راه غادي يطلق داك الكرموس داك الشي ديالو، وغادي يطلق الثومه، غادي يطلق داك المفعول ديالها، وكذلك الجنجلان. كل ما هاد المكونات كلهم غادي يطلقوا دوك المنافع ديالهم في هاد الزيت هادي. اي كما قلت لكم بناتي شتو وليداتكم فيهم الكحه رفدي معلقه تاع الزيت وعطيها لولدك يا الصباح يا العشيه. شتيها بنتي الصباح غادي يقرا ما تعطيه لا كاطويه لا والو، في واحد الكرموسه من هذه وعطيه لولدك ياكلها وشوفي ولدك غادي يبقى في الصحه جيده وغادي تقنعوا ديك الكرموسه ويمشي للمدرسه. وتا راجلك بنتي الا كان ضربوا البرد رفدي واحد الكرموسه واحد راس تاع الثومه وواحد معلقه الزيت وعطيه ياكلهم وتشوفي كيصبح. كذلك انت، كذلك كاع العائله اللي كتكون في الدار دائما تستعملي غير هذا الشيء. خلي عليك بنتي داك السيرويات وداك الشيء راه ما كيديروا والو. هذا الشيء صحي وجيد للصحه والصغير والكبير. وفرماسيان يا حبيباتي عندك في الدار فرماسيان فيه لانتيبيوتيك، فيه المواد المقويه، فيه هذيك الكرموسه حتى هي راه اللي نفعوا لي في الثوم راه في داك الكرموس. نتوما ان شاء الله يكونوا وليداتكم وانتم ان شاء الله باذن الله في صحه جيده باذن الله. وغادي تردوا عليا وغادي تقولوا لي ان شاء الله كي ولاو وليداتكم وغادي تكون غير خير. ايوا هادشي اللي بغيت نوصل لكم احباباتي، وليله سعيده وتصبحوا على خير.